اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمجاهدين في فلسطين وفي كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسجد الأقصى. اللهم احفظ المسجد الأقصى من اليهود الحاقدين. اللهم أعد المسجد الأقصى إلى رحاب المسلمين. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم وارزقنا فيه صلاة قبل الممات يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحم حوزة الإسلام وجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين.